شكون هما الصحفيين اللي مازال ما تكلموش؟ الصحفيين غير على المستوى المديرية ديال السياحه، يبدو انه كاين سوء فهم او كاين مشاكل ما بين المصالح ديالكم وما بين المصالح ديال الوالي، لذلك بالاضافة الى المشاكل. لا لا، انا ما بالي حتى شي سؤال. الامور. مثلا قول لي، اعطيني، قول لي شي سؤال اللي هو كاين بعدا تضارب في الارقام ما بيناتهم. السير اللي تعطي الارقام. السير ديال تضارب الارقام. شكون اللي تعطي الارقام؟ غير كيف عطونا المجلس الجهوي للسياحة ارقام، وكيعطي المندوبيه كتعطي ارقام. فين الله يا ودي هذوك واسمع باش تعرف، من المجلس الجهوي ديال السياحه، المندوبيه هي اللي كتصوب الارقام، تجي من عند الفاعلين كتصوب المندوب. ايوا حنا عطانا المجلس الجهوي للسياحه، اسمح لي، عطانا ارقام. مثلا اعطيني الارقام. ملي عرضناهم على المندوب قال لك لا، الارقام ما كاينينش. اذا دابا شكون اللي غلط؟ كاين هذا الاشكال. المندوبيه، انا تيجوني بجوجهم، انا تيجوني، كنوقعت شي مره، انا تيجوني بجوجهم، كتجيني من عند المندوبيه، كتجيني من مجلس السياحه، بحال بحال، ما فيها والو. السيد وزير، ما هي الجهة المخوله لها اعطاء النسب والارقام؟ واش المندوبيه الجهوية ديال الوزارة ولا المجلس الجهوي للسياحه؟ لا، المندوبيه ديال السياحة هي اللي كتكلف بجمع المعطيات من عند الفاعلين. الفاعلين، كتوجدها، كتقدها، واللي تيدير لها النشر وهذه هو المجلس الجهوي للسياحه. هي كتعمل بحال السكرتاريه ديال المجلس الجهوي للسياحه. سؤال اخر حول التجديد. مقبلين على الانتخابات الجماعيه، ما هي التحالفات الممكنة لحزب الحركة الشعبية؟ مازال ما درسناش هذا الامر هذا والتحالفات الممكنه، تعطينا المجلس الوطني. اذا نعقدوا دوره ديال المجلس الوطني، هو اللي غيقول لنا شنو هما التحالفات اللي يمكن لنا نعملوها. عفوا استاذ، كنت ترشحتي سابقا للقياده الحزب، واش غترشح مرة اخرى؟ حتى توصل 2018 سولني هذا السؤال. سؤال اخر يعني حول المسالة ديال تجديد الفنادق او اعاده هيكله او اصلاح المجموعة من تجديد الفنادق. هذا الاصلاح اللي كان طرح على مستوى الوزارة ما لقاش ما تفعلش مزيان محليا في اكادير. علاش بالضبط يعني مجموعة من الفنادق ما استافدوش؟ هو دابا لا، ماشي ما استافدوش. السيد الوزير، الله يجازيك بخير، نفس السؤال. كان واحد البرنامج في نفس السياق نتاع Rénov'Hôtel. Rénov'Hôtel. كان هذا البرنامج نتاع Rénov'Hôtel اللي عرف واحد الفشل ذريع في التنفيذ ديال ماشي فشل، دابا ما قدروش يستعملوا Rénov'Hôtel. علاش؟ Rénov'Hôtel شنو هو؟ Rénov'Hôtel هو تسهيل ديال القروض بالنسبة للفنادق. هذا تم في 2003 وجدناه باش تسهيل الحصول على القروض. ولكن الا بغيت تحصل على واحد القرض خصك تكون عندك تتخلص الضرائب ديالك، تخلص CNSS ديالك، كتخلص هذه، كتخلص هذه. دابا الفنادق اللي بغات تستعملوا، فنادق عندها مشاكل déjà، ما عندهمش، يعني ما تخلصوش الضرائب، ما عندهمش CNSS. اذا Rénov'Hôtel ما كيصلح ليهمش هما. دابا حنا غادي نشوفوا، كاين الاقتراح اللي جا اليوم هو خلق واحد الصندوق على مستوى الجهه، الجهة اللي ديرو حنا نرافقوهم وهذا الصندوق هذا، ولكن تكون كذلك المرافقة القانونيه، باش انه مثلا واحد الفندق ما تيتمشاش مزيان، ما تيدبروش مزيان، غادي يحاولوا انهم الا ما بغاش هذاك، الا بقى يعني انه الا ما بغاش يدير الاصلاح ديالو، ياخذوا هذا الصندوق هذا ويجدوا ويعطيه ويدير له بحال نزع الملكيه. ولكن خص لابد من واحد العمل، انه ايجاد الصندوق وكذلك ايجاد يعني انه التكييف القانوني ديال هذا الشيء. واحد من بين المشاكل اللي ثارت مؤخرا على قضية ديال السياحة هي كثرة الاضرابات وداك الشيء، وكانت اللائمه ديال واحد اللقاء كان انعقد مؤخرا على ان مدبرين او المسؤولين على الموارد البشرية داخل هذه المؤسسات كيدبروا هذاك الشيء بواحد الطريقة اللي خلقت هذيك الشيء. شنو الامور اللي درتوها؟ صحيح، هذه صحيحه. هادو الاغلبية ديال هذوك اللي في الخط الثاني والخط الثالث اللي ما عندهم مشاكل، كان هو مولاه هو اللي تيدير التدبير وما عندوش يعني امكانيات ولا قدرات باش يمكن له يدير التدبير، وهذا تيخلق كثير من المشاكل وتخلق مشاكل اجتماعية. صحيح انه الا درنا مثلا اعاده تاهيل ديال هذه الفنادق هذه، خصها تكون في اطار واحد الالتزام انهم هاد الناس ما يبقاوش يدبروا، خصهم تكون واحد المدبرين اللي عندهم امكانية التدبير. اخر نفس. انا مدير وكالة اسفار. لا لا، صحافة صحافه 360. رئيس الحكومة مؤخرا في هذا الاسبوع صرح بان المشكل في الاسم ديال خليفة الزين عند الحركة الشعبيه، لانه هما اللي باقي ما حسموش في الاسم، ماشي من عندي انا. الان لم اتوصل باسم. الحركة الشعبية. علاش كاين هذا ال blocage داخل الحركة الشعبية؟ ما عندناش blocage داخل الحركة الشعبية. لماذا التعثر في ايجاد اسم؟ الى حنا عندنا الاسماء واقترحناها. هل ترون مبدع اهلي من بين المقترحين لقيادة وزارة الشباب والرياضة؟ لا تعليق. نسال سؤال سولت. تداول الاعلام بزاف الاسم ديال مبدع. كلمة العيب. لا تعليق على استاذ حركة. كم عدد الاسماء المرشحه لهذا المنصب؟ اكثر من اسم واحد. هل من بينهم منشوري؟ منشوري شكون؟ لا تعليق على ذلك. ما كاينش هذاك، ما عمرك ما لا صاحبي حيت كتصور غنسير سالي السؤال ديالك داكشي l'exclusivité، راه ندوه صحفية. سالي السؤال، خذ السؤال ديالك، ماشي الدواء ديالك انت، راه ماشي عارف ماشي ديالي، ولكن دخلتي لي في السؤال ديالي. لا سالي السؤال ودوي انت، كنخليك في السؤال انت كتدوي. راه انت الا بغيتي السؤال ديالك راك عارف الحرفة كيفاش كيدير. انا بالنسبة لي شخصيا، ولكن هذا يلزمني انا، يلزمني كالحسن حداد، انا نبغي انه تكون التحالفات داخل الاغلبية. وبالنسبة للحركة حاليا غير موجودة. لماذا غير موجودة؟ لماذا غير موجودة؟ غير موجودة لأن الأسماء غادرت الحزب شحال هذا، تقول بأن داير الحركة، بأن داير حركة الشعبية. كيفاش أنت غادرتي الحزب ودير حركة؟ دابا أنت في الحركة الشعبية؟ لا. تقدري تجي ديري لنا حركة صحفية؟ واش تقدري تجي ديري لنا حركة صحفية؟ لا. ولكن كانوا وزراء، هادو كانوا وزراء داخل الحركة الشعبية. فاطمة جي سقفية فاطمة. نمنا شكون انتم؟ صافي راه درت هادو راه خصنا نصراحة. لا صراحة اللي قلت الله يجعلها. واش الاسم ديال المبدع يتداول داخل الحزب عندكم؟ لا تعليق. لماذا وعلاش كاين في الاعلام بزاف؟ سولي الاعلام، انا نسولك انت، راه انت هي الاعلام. لا ولكن انا بما انك قيادي في الحزب غير متداول هذا السنة. شكون الاسم المتداول؟ لا تعليق عليه. انت غتعلنوا عليهم. صافي.